شنو؟ لا، شنو؟ مو صورة معود هذا. شو يسوي؟ لا، شو يسوي؟ شنو؟ الوالد، لا، ايش بك انت؟ من عباس. يلا حلو. ايه، يلا حيدر، السلام عليكم جمهورنا العزيز. طبعا حيدر نقول له البقى في حياتك باستشهاد ابن عمه محمود، الله يرحمه. محمود ابن رحمة عمه الله مات، عليه. الله يرحمه. نعزيه. طبعا حيدر ابن عمه استشهد، شو تقول لهم حيدر؟ قول لهم عزوني باستشهاد ابن عمي محمود. ومحمود رحمة ابن الله عليه. روحه. ايه، وانا روحه. مربي لحية اليوم، راح بس احدد وانا حدد. بخدمتكم. آمين. ايش تقرا له شعر ابن عمك محمود الله يرحمه؟ ايش تقرا له؟ شو تقول له حيدر؟ ايش تقرا له؟ احكي يلا. شنو هاي؟ يلا حبيبي، ايش تقرا له المحمود شعر الله يرحمه؟ شو تقول له؟ يلا حبيبي، يلا، شو تقول له؟ قلب وصيت الله. يا محمود، حبك الكل قلب اشق هدومي. الله اكبر. ولا القلب لو نوح لو ون. لا، جماعة حكنا الك ون. الله يرحمه، الله يرحمه برحمته الواسعه. انا اقول له عليك وشاهدين. المات والحي سائلانا. صلب لكن لربعي. سائلانه. الله. ولك وقفت بباب بيتك يا حيدر. سائل. سائل انا اذا ما تط ليش تقص ايديا؟ يلا حيدور، يلا خلنا نحددك حتى نعوف لحيتك، لان احنا حزنانين. ليه؟ إيه، لحيتك راح تبقى، بس نحددك ونعدل صدوفك. قل لهم انا راح اربي لحية على ابن عمه حزنان. عدنان. اي، اعزائي المشاهدين، مشاهدين. وانا راح بيكم. احكي وياهم حيدر، احكي. إيه، وياهم. محمود ابن ابن عمي عمي مات. الله يرحمه، رحمة الله عليه. ضربة سجار وحبيبي طقت عليه ومات. الله يرحمه. فعلا هذا الصاحة سنيتك والصاح. الله يا حيدر. القلب بس عيتك الذهن بالصاح من عيد الناحتك. الله الله. ونعيد صيت الناح ودعوة لك وصيت الهلا. الله الله. ونقول لك يوم هذا ساعد من الحدا لا الله. الله اكبر، احسنت احسنت حيدر، عظم الله اجرك حيدر والبقى في حياتك حق قلبي. باقي. ان شاء الله، وان شاء الله انت كنت غايب على جمهورك، كيف بالفاتحة كنت متواجد، وقول لهم انا اعذروني كانت عندي فاتحة فما اقدر اجي، وانا بخدمتكم ان شاء الله. زين؟ إيه. واحنا بخدمتكم. هذا هنا. اي، مرحبا بجميع المشاهدين اللي قاعد يعلقون علينا. مشكنا. اي، يلا احكي، سولف وياهم. مشكنا حاجة دادوة هاي هنا مشاهد كلام. ها هسه إيه. بس أكمل أنا هسه. يلا يلا حزوري، يلا. هذا فعلا. ايه يلا. مشاهدين كلام. إيه، هذا والله إيه. وانا بخدمتكم. وذبكم. إيه. هذا على ارحب راسي. فيكم من جميع هيتي. الدول. بنن هذا عمي فعلا. إيه. هذا الله الامام علي. زين حيدر، شو تقول للمنتخب؟ المنتخب العراقي ان شاء الله يفوزون. بالتعادل مع ان البرازيل. شاء الله. ان شاء الله خادماني. يفوزون هذا اللعبة وان شاء هاي الله الجاية. بعد ما نحزن. مثل الله الامام علي السلام. السيد محمد صلى الله عليه وسلم محمد وايد. أحسنت حيدر. محمد وايد. يلا. حيدر. ونرحب بجمهورنا طبعا من جميع الدول، من استراليا، من كندا، من امريكا، من بلجيكا، تعال جا حيدر، من المانيا، من جميع الدول، من كندا، من تركيا، وان شاء الله يرجعون الغياب سالمين. ونرحب بجميع المحافظات العراق ومن بغداد ايضا هم نرحب بهم، اللي يحبون حيدر دائما يراسلونه. سويت لك حيدر. لا، هاي. إيه، حيدر متعور طبعا، مشتبك مو؟ ايه عواد. مشتبك يابا، علاقته قوية بالاشتباكات. إيه. قل لهم انا على راسي انتم حيدر اللي قاعد تعلقون. على راسي. وانا بخدمتكم. وذاكم محمد وايد. أحسنت. تحياتنا لكم. ذاكم الشكر. تحياتنا للمنتخب. للمنتخب، تحياتنا، ان شاء الله يفوزون. ان شاء الله يفوزون. والكلام وعلاوي والطالب ذولي هذا دعدوعه محمد وايد. الكم ولا بارك الله فيك حيدر. الولا المن؟ الهم. ون. الك ولا. ايه. شو تقرا للمنتخب؟ قل لهم يمه حيدر. للمنتخب. إيه، هسه احنا بعد نريد نفتك شوية من الحزن. إيه. بعد احنا واسيناك وهسه نريد شوية فرحه للمنتخب. للمنتخب. حيدر. شو تقول للمنتخب؟ شو تقول لهم؟ شماي. شماي. الك تقرب واحكي حيدر، الك المنصة. شماي. شماي. الله الله. الصنع شوف الذهلكية. المنتخب. منتخب الصوح والسجاس والصاح. الله القلب من ناحتك زعيت والصوح علي. الله. يما الحب يما. الله الله. الحسين ما اشبتك. لو نوح لو ونه. الله الله. ما يحكنه الك ونه. في الله. لا بعد. كان. يلا خليني مو اريد احددك. شو. ها ترتاح، يلا قل لجمهورك البس لين عيب، اكو بعض الناس اشوفك شوي عيب، يلا ما يخالف، يا جماعة. ما يخالف، يلا حيدر، يلا قل لهم انا راح اروح ان شاء الله، حيدر قل لهم انا راح اروح من رخصتكم، زين؟ يلا قل يلا لهم في تحياتنا أمان الله. في وسلام. أمان الله. إيه، سلامي أنتم. كل اللي علقونا. ملوكم ان شاء الله خادم لكم. بوسه. يلا يلا. بوسة. يلا في امان الله قل لهم. في امان الله.